Hello everyone, happy Friday to you. Zainab here for WTOL. I'm going to give a quick update in Arabic what the governor, Mike DeWine, discussed earlier about the coronavirus and what the Lucas County numbers as well. Our Roxanne Elias just got done a few minutes ago giving her update in Spanish for the non-English speakers in our community. And of course, our Jensen Strock as well got done giving a quick update in English as well. So if you're looking for English or Spanish, you can head over to our Facebook page. It should be posted right there on our page. And it gives you all the information that I'm about to say in Arabic right now. So thank you for those who are joining in. So I'm going to start in Arabic. هلا بدي بلش بالكم شخص عندهم الكورونا فيروس بأوهايو. هلا عم بيقولوا انه في 9107 اشخاص عندهم الكورونا فيروس بقلب اوهايو، وكمان في 418 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس، ويمكن في اكثر، بس لحديت هلا انه شافوا في فوق ال 400 اشخاص، يمكن في اكثر بس لان ما في فحوصات كتير هلا من للكورونا فيروس، so شوي شوي بياخذوا وقت ليشوفوا. على Lucas Counties، هلا في Lucas County في 678 اشخاص عندهم الكورونا فيروس هلا هاي ب Lucas County. بعد مرة 672 اشخاص عندهم الكورونا فيروس بقلب Lucas County، وعم بيقولوا انه في 29 اشخاص يمكن عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. بعد لحديت هلا ما عندهم كتير فحوصات لحتى هلا، فبعدهم عم بيشوفوا، بس يمكن في كمان 29 اشخاص بيصيروا 701 اشخاص عنده كورونا فيروس بقلب Lucas County. ب Lucas County في 28 اشخاص ماتوا من الفيروس لحديت هلا. هالفيروس عم يقتل الكبار والصغار، so ديروا بالكم على حالكم و please غسلوا ايديكم قد ما فيكم. عم بيقولوا انه في 397 نسوان ب Lucas County عندهم الكورونا فيروس، وفي 304 رجال عندهم الكورونا فيروس. So النسوان اكثر بشوي ب Lucas County عندهم الكورونا فيروس. اليوم الحاكم Mike DeWine كان عم بيقول اكثر شيء عن الفتح لاوهايو. هلا كان عم بيقول انه كلهم عم بيسالوه يا حاكم شو رأيتم رح تفتح ورح تفتح على kids. هو قال لحديت هلا May 1st، يعني اول يوم الشهر الجاي بده يفتح، لحديت هلا انه بده يفتح، بس اكيد ما رح تكون مثل حياتنا الاول قبل الكورونا فيروس. عم بيقول انه رح تضلكم بعد social distancing، خليكم بعد من بعد متر ونص ومترين. اذا فيكم كمان عم بيقول انه اذا فيكم تخليكم ابعد كمان اكثر من مترين، قال مش غلط، قال ليش لا، خليكم بعد من بعد قد ما فيكم ليوقف انتشار الكورونا فيروس. وكمان قصة الكمامات، الناس عم بيستحوا يلبسوا الكمامات، بس عم بيقولنا اليوم انه ما تستحوا تلبسوا الكمامات، بده اياكم تتعودوا على لبس الكمام. لان لو فتح الحاكم الشهر الجاي لازم مفروض نلبس الكمام على وجهنا بس نظهر لبرا او نظهر بالسوق. So خليكم تلبسوها، تعودوا عليها. فما بنعرف ايتم لحديت هلا بدنا نشلح الكمام، بس لحديت هلا لو فتح الشهر الجاي بدنا نلبسها على وجهنا. وكمان بده يقول انه خليكم نضاف. كثير بيتاثر انه تغسلوا ايديكم. كل مره بدك تغسلوا ايديكم لازم تكون 20 ثانيه تحت المي مع الصابون. So خليكم تضلكم تغسلوا ايديكم قد ما فيكم، بس تروحوا وبس تجوا. لو استعتوا شيء غسلوا ايديكم، حطوا hand sanitizer حدكم لتخليكم نضاف ايديكم. وكمان اذا فيكم تلبسوا كفوف، قال مش مفروض، بس اذا فيكم تلبسوا كفوف بايديكم مش غلط. So حتى اذا بدكم تروحوا لبرا البسوا كفوف. هلا عم بيقول انه بده يفتح اوهايو الشهر الجاي. اهم شيء عنده يفتح مشان ال businesses، لان في كتير عالم بيشتغلوا بال businesses او هن عندهم businesses، فبدهم مصاري، بدهم يعيشوا. عشان هيك بيقرر انه يفتح اوهايو كرمال العالم وكرمال يشتغلوا شوي. فبس اذا فيكم نرجع على الشغل رح تغير شوي. هلا قال اذا فيكم تشتغلوا بالبيت، بدهم ايانا نشتغل بالبيت. قال اذا فيكم تضلكم بالبيت وتشتغلوا بالبيت، رح تضلها، ما رح تتغير. بس اذا مفروض تروحوا على الشغل، اشغالكم عم يطلبوا انه انتم لازم تروحوا على الشغل، ما فيني اقول لهم لا. بس اذا الاشخاص بدهم يروحوا على الشغل، رح ياخد الحرارة لكل شخص بيروح على الشغل، وشوف اذا هو مريض او عنده الفيروس او شيء، بياخد حرارة. كل شخص يروح على الشغل لازم مفروض يفحصوه اذا عنده حرارة او لا، لحتى يشتغل. فبس بالموضوع السوق، هلا في كتير ناس عم بيقولوا لي انه رح يفتح المول، بدنا نظهر. لحديت هلا ما قال شيء عن نسبة المولات وهيك، بس قال عن السوق، مثلا اكل وشرب. اكيد رح ما سكروا اصلا، خليهم مفتوحين لحديت هلا. بس كمان نفس الشيء انه لازم تخلينا بعد من بعد، حتى اللي بس نروح على السوق نجيب اكل وشرب، لازم نخلينا بعيد من بعض. وكمان حسب الكبر السوق، رح يكون في limit على كم زبون يفوت لجوا، رح يعدوا كم شخص حسب كيف كبر السوق. ف هيدي ما رح تتغير شيء، انه كمان رح يعدوا كم شخص يفوت. بس اهم شيء عنده كان بيقلنا انه لازم بس تروحوا برا البسوا كمام على وجهكم. اهم شيء عطانا موضوع انه في 152 اشخاص كان عندهم الكورونا فيروس، 60 اشخاص منهم من هال 152 اشخاص ما كان عارفين عندهم الكورونا فيروس. عشان هيك بتتأثر الكمام. يعني إذا أنتو سمح الله بعيد الشر عندكم الكورونا فيروس ومش عارفين، هالكمام رح تحمي غيركم. مثلا النفس بتروح على الهواء، أو إذا سمح الله عندكم الكورونا فيروس، بتنعدى على غيركم. عشان هيك عم بيشد انه الكل اللي يظهروا لبرا لازم يلبسوا كمام على وجهكم وما تستحوا وتعودوا عليها. هلا هالكمام رح يضل، ما رح تروح بالمستقبل، اكيد رح تروح بالمستقبل البعيد، بس لحديت هلا رح نلبس الكمام. وكمان عم بيقول انه الكورونا فيروس ما رح تروح، الكورونا فيروس رح تضلنا معنا هون لحديت هلا. بس بدنا نحاول نعيش بالكورونا فيروس بسلامة. عشان هيك عم بيقلنا انه البسوا الكمامات، تضلكم تغسلوا ايديكم، البسوا كفوف، ديروا بالكم على بعض كمان، وكمان بعدوا عن بعض بنفس الوقت بس تروحوا على السوق. احمد شكرا كتير، thank you. ف هيك قال اكثر شيء الحاكم مايك دوواين. غير هيك بس انه عم بيشد انه بده يفتح لحديت هلا، بده يفتح اوهايو الشهر الجاي، لاول يوم الشهر الجاي. بس غير هيك بعد حديت هلا ما قال اذا رح يفتح الكنايس وحتى الجامع، بعد ما قال. انا نعطيته لان في كتير عالم عم بيسالوني انه فينا نروح على الكنيسه، فحديت هلا ما قالنا، واكيد رح قلنا كم يوم عن يوم قصص جديده. بس الموضوع المدرسه لحديت هلا انه الاولاد رح يرجعوا المدرسه كمان الشهر الاول. Thank you so much, thank you, I appreciate it. شكرا كثير لإلك. فلحديت هلا so الأولاد رح يرجعوا على المدرسة أول الشهر. بس كمان بدي ارجع عيد كم اشخاص عندهم الكورونا فيروس باوهايو، باوهايو مش امريكا كلها، هاي بس باوهايو. Hi مريم، كيفك؟ هلا بس باوهايو في 9107 اشخاص عندهم الكورونا فيروس، يعني فوق ال 9000 اشخاص عندهم الكورونا فيروس باوهايو. هاي مش بامريكا، بعد مرة بدي أذكركم هاي بأوهايو. هلا في كتير ناس عم بيقولوا لي إنه هالرقم كبير كتير، لوين، كيف صار نطت هالقد؟ فرح لكم ليه صار كبير هالقد الرقم. اول شيء اوهايو ما في كتير عندهم الفحوصات للكورونا فيروس، فهاي الرقم لناس اخذوا الفحوصات، اخذوا ال test الكورونا فيروس، ولناس ما اخذوا ال test بس الحكيم قال يمكن عندكم الكورونا فيروس. so هول الارقام مع بعض صاروا الكامله، فعشان هيك كبرت النمره. so ما تخافوا، هيدي اللي عندهم الكورونا فيروس اكيد اخذوا ال test، اخذوا الفحوصه، والتاني اللي الحكيم قال انه ما عندنا فحوصات لكم بس يمكن عندكم الكورونا فيروس. so هول الرقم مع بعض عشان هيك كبرت الرقم كتير، فما تخافوا. واللي ماتوا من الكورونا فيروس بأوهايو صاروا 418 أشخاص ماتوا من الكورونا فيروس. يمكن في أكتر ماتوا، بس لحديت هلأ مثل ما بقول لكم إنه ما في فحوصات زيادة، فعشان هيك يمكن في أكتر. فيوم عن يوم بيقولوا لنا إنه كان عندهم الكورونا فيروس، بس لحديت هلأ في 418 أشخاص ماتوا من الكورونا فيروس بأوهايو. بدي أشوف إذا في عندكم سؤال. Hi, Celine, how are you? Thank you. Pam, how are you? كيفك Pam? Okay. So إذا عندكم سؤال كمان على الفيسبوك live فيكم تكتبوا لي وأنا رح جاوبكم قد ما في، وإذا ما عرفت برجع بشوف وبعدين بجاوبكم بالسؤال. وكمان إذا نسيتوا تسألوني، إن جا بالكم تسألوني شيء ونسيتوا، فيكم تبعتوا لي رسالة بعد الفيسبوك live بال professional Facebook page. اسمي زينب شعيب اللي ما بيعرفوني، وشكرا كثير للي بيفوتوا وعم يحضروني. ف إذا بدكم تسألوني شيء تفضلوا تسألوني، وكمان إذا حابين تقولوا لي شيء فيكم. أنا بحب أسمع صوتكم و بحب اقرا تكتبوا لي، بس بعمل الفيسبوك live، ف فيكم تجاوبوني وردوا علي مثل ما بدكم. شكرا كثير. Thank you. Okay, so مثل ما عم بقول لكم في فوق 400 ماتوا اشخاص باوهايو. هلا باللوكاس County في 672 اشخاص بلوكاس County عندهم الكورونا فيروس لحديت هلا. عم بيقولوا انه في كمان زيادة 29 اشخاص عندهم الكورونا فيروس، بس كمان الفحوصات ما عنا، so بدهم يشوفوا. so اذا كان عندهم الكورونا فيروس رح يصير 700 اشخاص عندنا الكورونا فيروس بلوكاس County. عم بيقولوا انه هلا في 28 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس بلوكاس County لحديت هلا. وكمان عم بيشوفوا بلوكاس County في 397 امرأة نسوان عندهم الكورونا فيروس بلوكاس County، وفي 304 رجال عندهم كورونا فيروس بلوكاس County. تقريبا رجال ونسوان نفس ال amount، يعني نفس الشيء، 300 وشوي عندهم الكورونا فيروس. فحديت هلا في 672 اشخاص عندهم الكورونا فيروس بلوكاس County. كوزات، شكرا لهالسؤال. لحديت هلا كلهم عم بيقولوا لي في منهم انه بلشوا عم بيعطوهم ال unemployment check 600 دولار، so اللي يعبوا عم بيعطوهم ال unemployment check. اذا حدا عم بيسال عن ال unemployment check، عم بيعطوهم المصاري ال 600 اللي طلبوهن وعبوهن، لان ما بيشتغلوا العالم من وراء الكورونا فيروس. Yeah، يعني النسوان، يعني خلينا نشوف كم باللوكاس County، 397 نسوان امرأة عندهم الكورونا فيروس. Yes، يعني اكثر نسوان بلوكاس County، بس باوهايو كلها عم بيقولوا انه الرجال شوي اكثر. بلوكاس County هالولايه وين عايشين نحن، ما بعرف اذا انت عايشه بلوكاس County، بس بس لحديت هلا ب Lucas County في نسوان اكثر، مزبوط. وكمان هالمرض ما في عمر، من 3 سنين ل 99 سنة ب Lucas County عندهم الكورونا فيروس. بس إذا شفنا بأوهايو كلها، بيشوفوا إنه أقل من سنة عندهم الكورونا فيروس، وأكثر شخص، أكبر شخص عندهم الكورونا فيروس كان 106، عمرهم 106، اسم الله، عندهم الكورونا فيروس بأوهايو. So هالمرض عم بيروح على الكبار والصغار، فانتبهوا حالكم، تغسلوا ايديكم قد ما فيكم. For those of you that's just joining in, I'm just giving a quick update in Arabic of the Lucas County numbers on cases and what the governor, Mike DeWine, discussed earlier today. I'm just giving a quick update in Arabic. For those of you who are looking for the English version or the Spanish version, Roxana Elias and Jensen Strock just got done doing English and Spanish. If you're looking for those languages, you can head over there to our Facebook page. It's going to be posted, and they're just going to say exactly the same update that the governor discussed earlier and exactly what I'm saying in this video. I'm just giving a quick update to all the Arabic, non-English speakers in our community. So I'm gonna switch over back to Arabic. بدي اشوف اذا في حدا عنده سؤال. Stay away from women then. Okay. لا، اصلا الحاكم مايك دواين قال لازم تبعد من بعد متر مترين، فخليك هيك بعيد منهم. Don't open me for so much. هاي مريم موسى، كيفك؟ هلا هالسؤال، هلا نيويورك سيتي، نيويورك قال بدهم يفتحوا May 15، بس الحاكم مايك دوواين عم بيشوف انه اوهايو كتير منيح، كان في peak، انه اقوى شيء رح يجي الكورونا فيروس. لحديت هلا ال peak صار جالس، فهي كتير منيح لان هل جلست، لان كلنا عم نضلنا بالبيت، عم نغسل ايدينا، عم نلبس كمام على وجهنا، فهيك ال peak، ال curve جلست. فلحديت هلا قال انه May 1 بده يفتح، واللي سمعته انا انه اكيد رح يفتح May 1، بس اكيد رح تكون غير، مش مثل حياتنا اللي قبل. فاذا غير عقله وقال انه بدوش يفتح الشهر الاول، بعد لحديت هلا ما بنعرف ايتم، بس بعتقد رح يفتح May 1، لان كيف شو عم بيقول وكيف حركاته وهيك، بعتقد رح يفتح May 1. Caleb, it's corona time. I think that's what you're trying to say. Thank you for the comment though. I appreciate you tuning in with us. في غير، بدي اشوف اذا في حدا عنده سؤال تاني. شكرا رندا. Yes, that is an extra. شكرا على هال comment into Cosette. That was a good question. Thank you. فحديت هلا ما في سؤال. Okay, so رح اعيد بعد مرة الارقام وشو بيطلب مننا الحاكم مايك دواين بس يفتح هالشهر اللي اول. Thank you. Is it possible that we will open businesses but not schools? لحديت هلا يمكن حسب، كل يوم بيغير عقله، بكل يوم عم بيقلنا شيء جديد، فعشان هيك عم بيطلع كل يوم لخبركم شو عم بيصير. بس بالموضوع المدارس عم بيقول انه كمان شهر الجاي، الاول يوم شهر الجاي بده يفتح مدارس كمان. لحديت هلا، بس ما بتعرفي، يمكن تنين بيغير عقله، بيقول انه لا سكر المدارس، بس لحديت هلا رح يفتحوا. بس ما قال شيء عن الكنايس، عن الجامع، عن المولات، ما قال، ما فتح الموضوع. Thank you, Danielle. I appreciate that comment. ف okay, so For those of you who are just tuning in, I'm just going to give a quick update in Arabic of what the Governor Mike DeWine discussed earlier today. And if you're looking for the English version, our Jensen Struck has that posted on our Facebook page. And our Roxana Elias just gave a quick update in Spanish as well. So if you're looking for either of those languages, you can head over to our Facebook page. But for the meantime, I'm gonna keep on continuing to speak Arabic for the non-English speakers. Thank you for tuning in. So I'm gonna switch over to Arabic. فأهم شيء الحاكم قال إنه خليكم تلبسوا الكمامات، وخليكم بعاد عن بعض لحتى إذا فتح كمان الشهر الجاي، خليكم بعاد عن بعض، والبسوا الكمامات قد ما فيكم، وضلكم خليكم تغسلوا إيديكم كمان. بس غير هيك، هول هن حكيهن الحاكم. فإذا حدا عنده سؤال غير أو أنتم حابين تقولوا لي شيء، فيكم تبعتوا لي رسالة أو حطوها على ال comments، وإني رح أرجع جاوبكم ورد عليكم بعد الفيديو. Pam، شكرا كتير، thank you Pam. فغير هيك رح سكر ال Facebook live، وشكرا كتير، وإن شاء الله you have a good weekend، وبشوفكن Monday بنرجع مثل هالوقت كمان. Yeah, bye bye.